لاروس، يعني نعمه من الله. تدخل وياي شريك؟ تدخل وياي شريك؟ لا. بيها الساعة 25. شو قال لك؟ نعم. كل يوميا كم ساعة؟ ايه، تشتغل لك 10 ساعات بيش على 25؟ مليون. 250. طبعا هذا ال labor. إيه. هذا مال الرفع وهذا مال التنزيل وهذا الافدار العملاقي. ايه. يا اخوان. نعم. وانا اخوك من محافظة ميسان. شو اسمك انت؟ انا اسمني قطل قطيع قوع بلاط اخو بطيخ رجي بلاش. وين تكرب؟ ها؟ وين تكرب؟ اكرب بالمعيدي. وبعد؟ وبالنوريه وبالمسحب وعند بيت زاهي وعند بيت صنقور. والهارثة مسجد. والهارثة ام مسجد. مرحب بك. بين ساعة تبند؟ الساعة ب 12 الظهر. بالحر يعني. بالحر. شنو شو يسمونها؟ هذا اللي يبر، هذا side brake، لا تنسى هذا ال tire. بيها spare؟ نعم. بيها spare. بيها spare. اي، وانا خادم للفلاني. هذا شنو هذا طلع دخل؟ وهذا الكزوج. وهاي الدينامو. إيه. والسلف؟ والسلف توني اشتريته ب 150 الف، اشتغلت عند فيصل شاكير. وين صاير هذا؟ صاير يم بيت زاهي اخوتنا. اي، يم بيت شويش. نعم. ايه، والمعلم مالي فالحك حيط.